المكان هي المياه الإقليمية بالبحر الأحمر. سفينة تجارية رصدها قطاع مكافحة المخدرات والجريمة المنظمة بالتنسيق مع قطاع الأمن الوطني بعد معلومات وتحريات قام بها أشارت إلى أنها تحوي شحنة كبيرة من المواد المخدرة. اعتزم تشكيل عصابي جلبها لداخل البلاد عبر مياه البحر الأحمر. عناصر التشكيل والذي تم تحديده مكون من مصريين و7 يحملون جنسية إحدى الدول الأجنبية، عقب تقنين الإجراءات بالتنسيق مع قطاعي الأمن الوطني والأمن العام وقوات حرس الحدود، وبمشاركة فاعلة من القوات البحرية تم استهداف السفينة، حيث تمكنت القوات البحرية من السيطرة عليها وضبطها وطاقمها المكون من 7 أشخاص رغم صعوبة الأحوال الجوية. التشكيل العصابي أخفى شحنة المخدرات داخل مخابئ سرية بالسفينة. من هنا انطلق رجال مكافحة المخدرات بالاشتراك مع الإدارة العامة لتدريب كلاب الأمن والحراسة في أعمال التفتيش بحثا عن هذه المخابئ، وتوصلوا إلى مخزن سري تم إعداده خصيصا لهذا الغرض بجسم السفينة ليكشف عما بداخله من كميات هائلة من المخدرات في واحدة من أكبر الضربات الأمنية ضد مهربي المواد المخدرة. 1900 لفافة كبيرة الحجم لمخدر الهيروين الخام تزن طنين و147 كيلوغرام تم ضبطها، وضبط 99 لفافة لمخدر الأيس الخام تزن 99 كيلوغرام، ومبالغ مالية من عملات أجنبية متنوعة. قدرت القيمة المالية للمضبوطات ب250 مليون جنيه. التنسيق الفاعل بين أجهزة وزارة الداخلية والقوات المسلحة تجلى في هذه الضربة القوية التي حمت البلاد من محاولات تبذل لإغراقها بالمواد المخدرة، وتؤكد مدى قوة ودقة الأجهزة المعنية بمكافحة المخدرات بوزارة الداخلية في جمع المعلومات والتحري الدقيق واختيار اللحظة المناسبة لإسقاط المهربين، لتبقى مصر عصية على هذه العصابات التي تحاول النيل من شبابها. عبد الله بركات للتلفزيون المصري.